الله معكم أحبائي. نعود إلى آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. ماذا لو أصبحت أوكرانيا قادرة على إنتاج صواريخ الدفاع الجوي الأمريكية داخل مصانعها؟ وماذا لو قررت واشنطن منح كييف تراخيص لتصنيع بعض أكثر الأسلحة الغربية تطورا؟ خطوة كهذه قد تغير شكل الحرب بالكامل وتمنح أوكرانيا قدرة أكبر على القتال حتى لو تراجعت المساعدات الخارجية مستقبلا. في بروكسل عقد زيلينسكي اجتماعا مهما مع الأمين العام للناتو مارك روتي بالتزامن مع تحركات دبلوماسية مكثفة شهدتها قمة مجموعة السبع. فما الذي تم الاتفاق عليه؟ ولماذا يركز الجميع الآن على تراخيص تصنيع الأسلحة؟ وما تأثير ذلك على الحرب مع روسيا؟ خلال لقائه مع الأمين العام للناتو أكد زيلينسكي أن الأولوية الحالية لأوكرانيا تتمثل في أمرين رئيسيين: أولا تعزيز منظومات الدفاع الجوي، وثانيا الحصول على تراخيص أمريكية تسمح بإنتاج بعض أنظمة الدفاع الجوي والأسلحة الغربية داخل أوكرانيا نفسها. كما ناقش الجانبان زيادة الدعم عبر آلية بيرل الخاصة بتمويل وتوفير الذخائر والصواريخ الاعتراضية، خصوصا الصواريخ المضادة للصواريخ البالستية التي أصبحت أوكرانيا تعتمد عليها بشكل متزايد للتصدي للضربات الروسية. هناك سؤال هام جدا: لماذا تعتبر تراخيص التصنيع مهمة جدا؟ حتى الآن تعتمد أوكرانيا بشكل كبير على استيراد الأسلحة والذخائر من الدول الغربية، لكن هذه العملية تواجه دائما عدة مشاكل: بطء الإنتاج، محدودية المخزونات، الخلافات السياسية داخل بعض الدول الداعمة، وتأخر وصول المساعدات إلى الجبهة. أما في حال حصول كييف على تراخيص إنتاج أمريكية فإن الصورة ستختلف جذريا. فبدلا من انتظار الشحنات القادمة من الخارج، يمكن لأوكرانيا تصنيع أجزاء من هذه الأنظمة محليا داخل مصانعها العسكرية، وهذا يعني زيادة الإنتاج، تقليل زمن التسليم، وتعزيز الاستقلالية العسكرية على المدى الطويل. فما الذي حدث في قمة مجموعة السبع؟ التحركات لم تقتصر على اجتماع الناتو فقط. ففي قمة مجموعة السبع التي انعقدت في فرنسا عقد زيلينسكي لقاء مهما مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، وبحسب ما جرى تداوله ناقش الطرفان بشكل مباشر موضوع تراخيص إنتاج الصواريخ المضادة للصواريخ البالستية داخل أوكرانيا. كما أعلنت دول المجموعة اتفاقها على زيادة إمدادات الدفاع الجوي لأوكرانيا، توفير صواريخ اعتراضية إضافية، ودراسة منح تراخيص تصنيع أسلحة داخل أوكرانيا، وزيادة الضغوط الاقتصادية على روسيا. وبعد القمة كشف زيلينسكي عن اتصال هاتفي جمعه بالرئيس الأمريكي دونالد ترامب والرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون، حيث وصف زيلينسكي المكالمة بأنها قد تؤدي إلى تغييرات كبيرة، لكنه لم يكشف عن التفاصيل. هذا الغموض أثار الكثير من التكهنات، فالبعض يعتقد أن هناك حزمة دعم عسكرية جديدة قيد الإعداد، بينما يرى الآخرون أن الأمر قد يرتبط بمبادرة دبلوماسية جديدة أو بخطوات عملية لتوسيع التصنيع العسكري داخل أوكرانيا. وإذا نظرنا إلى الصورة الأوسع سنجد أن أوكرانيا تحاول حل واحدة من أكبر مشاكلها الاستراتيجية. فروسيا تمتلك قاعدة صناعية عسكرية ضخمة تعمل بشكل مستمر منذ سنوات، بينما أوكرانيا بدرجة كبيرة تعتمد على الدعم الخارجي. لذلك فنقل جزء من الإنتاج إلى الأراضي الأوكرانية قد يمثل تحولا استراتيجيا مهما. لكن هناك تحديات أيضا، فالمصانع الأوكرانية تتعرض بشكل متكرر لضربات روسية بالصواريخ والمسيرات، وهذا يعني أن أي برنامج تصنيع جديد سيحتاج إلى حماية قوية ومنشآت موزعة جغرافيا لتقليل المخاطر. ومع ذلك فإن نجاح هذا المشروع سيمنح كييف قدرة أكبر على تعويض خسائرها والحفاظ على استمرارية الإمدادات العسكرية نوعا ما. أما في ملف المفاوضات مع روسيا فبالتوازي مع هذه التحركات العسكرية تستمر الجهود السياسية، وزيلينسكي أكد مجددا استعداده للقاء فلاديمير بوتين بشكل مباشر، بل اقترح مشاركة الولايات المتحدة والدول الأوروبية في أي مفاوضات محتملة. وأيضا
فيما يتعلق بترامب، فيواصل ترامب الحديث عن إمكانية التوصل إلى تسوية سياسية مع التلميح إلى فرض عقوبات أشد على صادرات النفط الروسية إذا لم يتم تحقيق تقدم في ملف السلام. في النهاية يبدو أن أوكرانيا لا تبحث فقط عن المزيد من الأسلحة، بل عن القدرة على إنتاجها بنفسها. وإذا وافقت واشنطن فعلا على منح تراخيص تصنيع لأنظمة دفاع جوي وصواريخ متقدمة داخل أوكرانيا، فقد نشهد بداية مرحلة جديدة في الحرب، تنتقل فيها كييف من مجرد متلقٍ للدعم العسكري إلى شريك فعلي في إنتاجه. لكن السؤال الأهم يبقى: هل تستطيع هذه الخطوات تغيير ميزان القوى على الأرض، أم أن روسيا ستجد طرقا جديدة لإفشال هذا التحول قبل أن يؤتي ثماره؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس وتفقد الفيديوهات دوما ومشاركتها ليستفيد الأصدقاء. شكرا على كامل وقتكم ودعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.